سلام بنات، اش خبركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيه. اش كتعاودوا؟ كغاديين مع سيدنا رمضان؟ ولفتوه؟ قول لي راه ولفناه واش قرب يخرج. ايوا ان شاء الله الله يقدرنا على صيامه وقيامه يا ربي. المهم جبتكم فيديو جديد. قبل ما نبداو نصليو على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم نبدا معكم بيتزا السائله. المهم راه déjà شاركتها معكم في القناه، والمهم شاركتها معكم في بداية القناة ديالي. المهم هذه شاركتها مع الناس اللي يلاه التحقوا بالقناة واللي ما عارفينش هاد الاخرى، هاد البيتزا هادي. المهم كنحتاجو معلقه كبيرة سنيده، معلقه كبيرة ديال الخميره، وكاس ونص تاع الماء دافي. كتحركوهم مزيان حتى كتذوب داك الخميره وسنيده. المهم كيف ما كتشوفوا، وكنزيدو نص كاس تاع الزيت، زيت العادية، زيت ديال الطياب. كنزيدو واحد بيضة، بيضة كاملة. صافي كنحركوهم بحال هكا. صافي وكنزيدو معلقه كبيرة تاع الزعتر، هذه تخويوها في يديكم وكتحكوها بين يديكم بحال هكا. صافي راه كتعطي واحد اللذة رائعة لهاد البيتزا، الصراحة جربوها. صافي كنديرو شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار، فلفل اسود. صافي بحال هكا كنخلطوهم مزيان. صافي وكنزيدو الدقيق. الدقيق كان احتاجيت فيها 2 كيسان ونص تاع الدقيق. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. هبطي اختي دابا وديري اختك سميرة واحد j'aime، شجعيني، واحد commentaire خير، قليب، ايموجي كيف ما بغا يكون، ورده، اي حاجة غير كتشجعي عليا وصافي. المهم كنحركو مزيان باش ما كنخليوش كويرات في هاد، ما عرفت علاش ظلم الفيديو في هاد اللقطة هادي، ما عرفتش علاش. المهم اسمحوا لي صافي على الاضاءة. المهم كيف ما قلت لكم خلطوا مزيان هاد الخليط باش ما يكونوش فيه داك الكويرات تاع الدقيق. المهم حركوه مزيان مزيان. صافي راه دغيا دغيا كيتحرك معاكم. المهم الا درتو بحال هاد المقادير بالضبط اللي درت، راه تحتاجو 2 كيسان ونص تاع الدقيق. كنعبر بكاس تاع العنبه بطبيعة الحال. صافي هو الخليط كيف ما كتشوفوا كي كيكون. صافي دابا غادي نشدو غادي ندير ليه السلوفان نخليوه يخمر. المهم خليته انا خمر شي 40 دقيقة بحال هكاك. دابا غادي ندوز للستيك تاع la dinde. غادي ندير ليه واحد التتبيله رائعة كيجي. المهم نشرملو كيجي رائع، نخليوه مرقد. بما وصلت الوقيته ديالو غادي نشويه في الآلة البانيني كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نديرو ليه التتبيله، عندي صوص اندلس كتجي رائعة معاه، كتعطي واحد المذاق يا سلام، حيت هي فيها التوابل تاع الكاري. المهم كتحتاجو شوية ديال الحري، شوية sauce soja، sauce soja اختياري. المهم هادشي اللي كديروا، الا بغيتو تعوضوه بشي حاجة عوضوه، الا بغيتو ديروا دانون مسوس حتى هو زوين. المهم الملحة وبزار، سكنجبير، وشوية ديال الكمون. صافي وغادي ندير الثومه بودره، هاهي دابا تشوفوها، التليفون تاعي كان غيطيح. ودرت حتى البصله بودره. المهم كيعطيو هادو مذاقات زوينين، شوية ديال الزعتر، شوية وشوية ديال الخل. درت معلقه قياس معلقه كبيرة حيت درت 2 معلقات صغيورين. صافي كتخلطوا هادشي مزيان، كيدخلوا فيهم هاد المكونات مزيان مزيان. صافي كديروا لهم بلاستيكه وكديروهم في الثلاجة كيخليوهم يتخمروا. انا خليتها شي ساعتين في الثلاجة باش كيدخلوا داك المكونات في بعضياتهم. صافي ودرت حتى انا الدجاج ليا، درت هذوك les tranches الصغارين حيت انا ما عنديش مع la dinde. صافي كنخلطوا هاد سميتو هاد الخليطه تاع البيتزا، هاد العجينة البيتزا. صافي كتشدو، بغيتو ديروا papier cuisson، ما بغيتوش ديروا كدهنوا الطاوه ديالكم وكديروا فيها، غير دهنوها مزيان باش ما يلصقش لكم فيها. المهم ملي كنسرحوها بحال هكا كضربوها واحد 2 ضربات. صافي هي ملي خرجتها، المهم تحمرات من التحت، حمرتها شوية من الفوق، ما حمرتهاش بزاف حيت باقي غادي طيب لداخل. المهم شحرت شوية ديال هذه كيف ما كتشوفوا الكفتة، وشوية ديال البصله. والفلفله، وهي درت الحريره، كندور في الحريره صافي. المهم راه كلشي واضح. شفتوا كيف ما كتشوفوا، درت الكفتة ودرت البصله وهاد والفلفله. المهم دابا انا عندي هاد الآلة البانيني، هي آلة البانيني، وفي نفس الوقت كتشويو فيها داكشي، اي حاجه، اللحم، اي حاجه. المهم حيت كتحل بحال كتولي plancha، فهمتوني؟ صافي. المهم حطيت فيها هذا كنشوي فيها، عرفتي راه جا رائع، فتي فتي فتي، عرفتي وكيتفرتت، يا سلام. صراحة عجبتني هاد الآلة البانيني. المهم هاد الماركة اللي عندي ماركة ديال تاتش، الصراحة هادي فلوسها حلال، ما نكذبش عليكم. الا كانت عندكم امكانية تاخذوها خذوها بعينيكم مغمضين صراحة. صافي بحال هكا كتشويهم. ها هو شوفوا la dinde كي رجعتو، عرفتي راه فتي فتي واحد الدرجة، راه عرفتي راه يا سلام. انا كنت قلت راه ما غاديش يطيب. ها هو les tranches ديالي تاع الدجاج درتهم، حيت انا ما كناكلش la dinde، داكشي علاش شفتو كي كيجي مفرتت، كيجي يا سلام، عرفتي دايب زبدة. عرفتي انا والله الا كنت متخوفه ما يطيبش ولا شي حاجة، ولا يتعطل ولا شي حاجة، ساعة دغيا تبارك الله. المهم بالنسبة للاخر درت الخضرة sautée، درت شوية، المهم سلقت بطاطا وخيزو وجلبانه. المهم دابا كان درت شوية ديال الزيت في المقله، ودرت شوية ديال، ودرت الكمون، بزار، الملحة، ودرت معاهم الثومه بودره، شنو باقي اخر، وقيلا درت حتى الزعتر، ما عقلتش واش درت، non ما درتوش، لا انا ما درتوش. صافي كندي ونجي فيهم، كندي الا كان عندكم الربيع حتى هو ديروه، انا ما كانش متوفر عندي الربيع، المهم كتديو وتجيبو فيهم. صافي ملي ساليت نفس الزيت اللي كاينه في المقله باش sautéيت هذا خيزو، كديروا حتى بطاطا وجلبانه. صافي حتى هما كتديو وتجيبو فيهم، وكديروا نفس التوابل اللي درت لهادوك اللي درت زعما الخيزو، سمحوا لي. صافي كتديو وتجيبو فيها، كتديو وتجيبو فيها صافي بحال هكا وكت الاخر. المهم خصها تكون الخضيره مسلوقة، ما عرفتش قلتها لكم ولا لا. المهم راه كنت سلقتها. المهم هي البيتزا كيف ما كتشوفوها، هي فاش خرجتها وقطعتها morceauات، كتجي رائعة وكتجي اسفنجيه، عرفتي راه رطيطبه، عرفتي خفيفة بحال هاد شي ريشه في يديكم. المهم الفطور ديال اليوم كاين عندي هاد المسمنات، هي خضيره مع les steaks. المهم شي حاجة بسيطة، حيت اصلا كان شايط ليا ديك الحلوة ديال 5 ملاعق وشاط ليا دوك المسمنات. المهم وزدت عليهم غير هداك الشيء صافي. الضياع والاسراف ما عندنا ما نديرو. المهم تهلاو ليا في ريوسكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. bye bye، مع السلامة.